تحياتي يا جماعة. بخصوص السجون السرية، وصلني للتو رسالة من المحامي والمعتقل السابق مازن صلاح، عم يخبرني عن معتقل هو كان فيه بشكل شخصي، موجود بالقرب من مطار المزة العسكري مقابل الجبل مباشرة، مقابل مطار المزة العسكري بالجبل المقابل. خليني أسمعكم الصوتية مباشرة. العنوان بجهة بالجبل المقابل لمطار المزة. طبعا أنا وقت أخذوني طلعوا على الجسر وراحوا باتجاه الجبل، ضلوا ماشيين بحدود بالسيارة بالباص يعني حوالي 10 دقائق. أنا بعرف المنطقة قبل لأنه عامل دورة قفز مظلي، بظن إنه هي المنطقة فيها قسم المظلات تبع الفرقة الرابعة. والسجن هو عبارة عن أبو بالأرض بيسموه المطبخ لأنه كان هو مطبخ وجدرانه كانت من السيراميك. وفي قسمين، كنا نحن أكثر من 100 شخص بقسم، والقسم الثاني أصغر ممكن يكونوا 75 شخص. المميز فيه إنه كان في شجرة واحدة كنا نشوفها من الشباك طويلة ملاصقة تماما للسجن. طبعا كنا نشوف نحن تحت الأرض لأنه بتعرفي في منحدر ففي ميلان يعني، فكان في طاقة نقدر نشوف هيك منها على خرابة صغيرة وجنبها في شجرة طويلة. يا ريت اللي بيقدر يتحرك يتحرك، ومشكورين الجميع.